Les joueurs. Je ne veux pas être le meilleur joueur de la Coupe du Monde. Je veux خلي دار امهم فرانسيس يجرب السوري. Et ce que je veux Les le plus matchs. يا زين. titre de champion. هاودي واش داني من قبل نبح نادي ليك باش تجي تعاوني وانت هنا كاشف في التلفزه. اللهم طولك يا روح. انا نتابع برنامج فرنساوي، لقيت شي كلمة ولا زوز سلك بهم رواحك مع التريكس. تلاقط في السوري في التلفزه. مالا منين تحبني؟ منك انت؟ اودي انت بالذي لا لا لا، وكان يصبوا ليك بالقماع اصلا شد حرف. اودي تقاع شد بعين السيد. ديما نعني فيك نعم. هاي سيدي، تعرف كيفاش تو احكوا نستيك من هنا، خلينا نكبسوه ونعبدوه باش نعلق فيه السلعه. وباش مش نحكم نهايتين بلعت بالكريم. كريمه؟ انا كريمه ولدي. هودي حسب رايك علاش التريكس جلدتها مرتبه وسمحه؟ ما بالكريمه. الكريمه وانت ليش عليك يا اخي؟ هذا انا كنا في القرنه بالكارت لا علاش هي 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 تخرج تقول لك احكم تفلق القسم متراج. ما حك في السناي. حط لك في شيء شوف. كنت عارفهم. هاد ما تحافظ من الله عليك. هي لكن غير. وش بيه؟ قولوا. نهارك زين سي جبل. لا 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 لا، تهني مادام صبحت على لو السمح ما يكون كان نهار زين. يعيشك. زعما قريبك لاباسه؟ ها؟ قريبك. قريب هنا قريب. الفهم. لا لا لا، حتى شيء بيصيروا شيء هذاك موالف. أم كنت تداها في أنا مشني موالف الرايف ولا قلبي موالف يغني. صدقني سعادتك كي تبدا تتكلم ما نفهم من كلامك حتى شيء. وانت خاتي ليش عليك تفهمي فيه؟ حسي بيا ذاك هو. على الجال القلب التالف يقول وما يتكلمش. لا لا تهنى، حاسه بيك. ملينا علاش هون اليوم؟ كيتي صار انت جايه بذمه لي انا؟ اش رايك؟ هو الحقيقه انا دار خالتي مش هذه ثنيتها. معناها انا جيتك بالذمه. توحشتك. اي في الامان. لا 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 لا، دارك خلات يا بابوشة. ما هذه المرأة المفخخة؟ يا ما عليك يا بابوشة، يظهر لي من هنا راس الشر تنفجر تمشي فتفات. يا بابوشة، بابوشة، لا يظهر لي باش انفجر حالا. يا بابوشة، شوف يا صديقي، أنا بعد ما شفتك مع أم السفساري مش نقول لك بيتين شعر من وحي اللحظة. حبك وحبها في السماء متعلق، تاخذها عامك يغلق. وهاي لحيتي لما تبداش هايم على سطح البسيطة، فهمتي، ومعلق السيروم، أنا ما نسماش حامد القصدغلي. اش بيك انت زادة؟ اثبت عليا لاستيك استرفقني بيه من قبل الفرصة تاعي. تبا اكاد اشك في نفسي، حس روحي كاني هجرت البلد افريقي، زيمبابوي مثلا. من قبلك عينيك. هذه بعثها البلقيس بتزيد تحبك. بيته في الخل بالذي لا اله الا هو دواء الفارح للفي. تعرف سي جاب الله هذاك يا سيدي كان يسكن بحذانا وقت اللي نقل الحومه كامله، فرقوا البقلاوه وجابوا موزيكة البيت. كان شفتناه يا سي الامين النهار مبروك سعيد وكان يحول يمكن نذبح الفهم وندن عليه مرمز. يا سيدي الناس بيه الله ينصر. يا ليكس يا سيدي يا ليكس قطع دينار يا ليكس. اوه وقيل كثرت لها من الهريسه. يا ليكس يا ليكس ابو قلب هز الليكس على دينار. سلام على النحله ريحه. لا بربي من العظام. الحمد لله مشيت لعم سليمان قال لي هز على روحك لما كنت تدرجها من العظام. الجيل ما يبيعوها كل الكليونات الصحاح والناس الكبرية. كبرية؟ لا لا، باين من مشيتك ودهكيلتك وشعرك يا كابري نمري واحد. لا لا، وبلدي خلاص. ودي ماشي مشكلة، تصور فلوس نولي بلدي نتكلم بالكي. اي بالقاي. وراك بابوشة تغصب. لا لا، حد شيء حد شيء، وقيل شوية هواء، تو يتعدى تو يتعدى. انت عديت كبير تليفون وعيونه كحلة بالحاجب العيون سلم على النحلة. بابوش. ولت عندك قدام الأسرة نتاعك. خويا مش نداري، انا كنت في القهوة. ليش؟ خويا وقيل عقلوني في كسرة وانت فاش تدني لنا؟ ولدي قلت لي كنت نشرب في شيكو بريس. حد شيء حد شيء، دفعت بلا تلقاه ماك الذروين ولاد بشير الدجاج. مش مشكل، تو ربي يدق الخناب لا تبارك له، ان شاء الله كي الجيران يجريوا سقيحه فينا، ان شاء الله كل براد خليق له وجه كل عباد ربي يعطيه القناص. ودي اسكت اسكت، دعم مش باهي على الصبح. مش باهي على الصبح. ايش تلوح فيها الهريس؟ نعمة ربي كيكة. اخويا مش باهي. مش باهي؟ وليش مش باهي؟ من الصبح حشاك وحشا قدر نلقى فيها الخنفوس والوسخ نتاع الفيران بيتين ليلة كاملة يرتعوا فيها. اوه خنافيس الفيران. وراك يا بابوش. لا لا، حد شيء حد شيء، السنطوره كابس عليه شوي. ماله خايب بحذاك الاستراني جاي. وين ماشي؟ ماشي البيت راحة مشاورك فيها ثاني ضيف. ماشي تو تو. تو تو، وعلاش؟ عجال ثاني وقيل لازمني نمشي تو تو. استنى سي الحلزون، الاول بالاول، الثورة ما علمتكش تشد الصف. بارك لك الفهم، بارك لك. النوم قمقوم. احمد ربي، normal normal، بعيد حوسي بيت نومي. اخوي تعجبتك البيت. يا سي فاهم، هيا تو تهز شلقاتكم ولا تقش عليهم الدار انت والبهيم نتاعك. هيا سافساني كل ما حاط اخويا. سكر فمك يا بيه، مصدق لا نصرفقك. ويشي؟ مش عليك راه. هكا فيك ودي ما تسمعش يا اخي. هيا يخرج. واش يخرج؟ صحت فيها عين عينك من دار خميسة أختي وأنا عايشة سي في السنغال، راك في تونس بلاد الثورة يا بالذي لا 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 هو ندني لك ضراب جوع لهنا ونكلم جماعة حماية راس الناش وشدوا يخبطوك بطريحة، نقول لهم كلمة واحدة ببيش راهو زلم نازلة من النظام ونسكت على روحي. يا ربي الفاهم، اي نازل من زمن النظام. هلا واش ما شفتكش بويت هذيا في وسط الشعبة تشرب في الشروب وتاكل في البشكوت وتصرفق للمعتمد طامع في التراكتور. اي شوف محسوبك المعارض الحاوس فيه الحاكم نهار الكل. زمزاك زمزاك ونص. باهي باهي الفهم، ما تعرف كيفاش الحديث مش معاك مع بيك بالذي لا اله الا هو اليوم نكلمه جيت فاهم معاك. ها صحيت سي الصباح، والله انت تصب منا انا نصب منك. جا ربي ما انتش عندك تصب سي الفهم. سيلاش داني تليفون لخميس اختي نصب بك الصبة وتصور عاد اش ماشي يصير. ترى تكلم سي البهلول مش عليك راه. باهي يا سي الفهم، هاي مرسومه الفهم احفظها. اللي زرعوا على الثنية ما يعفسش زرع الناس. افرطاف مش عليك راه. وتو سقرني مليح امورك معايا انا ليكس لوكس كيما قال نسيبي الازرق، اما قيل ما عادش ازرق ملي خذا خميس اختي وقيل بلا خلاص. يا سيدي الدار دارك ولا عشام السوق نهك برطع الشخلع صك قلنا راسي سد. هنا عندك حرية تعبير والمقرطية بالبلة. هاي شد حالي باش تولي حالي. كول. دير اللي غرضك فيه. واللي يجي يعرض لك سكوا بين النواظر ما تروفش عليه، وخاصة ببوشة ما تروفش عليه، راه عمل فيه ما نوصيكش عليه. قل به حاضر يا سي الفاهم، ما توصيتي مع الانواح صحيتك. ما تخافش منه هو وحده، لما كنت نحن ثلاثة، انت وانا وخميس عندك بها جاي ثلاثة ترويكة. ترويك الفاهم، هاي الفاهم، هاي مخبيه في تعصب باهي. ترويكة واللي عارف خلي عارف. يا زوال يا صابر ومذوقين الويلة. ضي ضي عظمة على عظمة يا ست. اسمع سي بابوش، ما تنساش باش تعطيني 10% من المرابيح نتاعك لصاحبي سيكو سيكو، واش يفرح معاك بلاش. يا ربي حني صبرني ما نقرجم حد اليوم. سكري جاي سي فاهم، نقول لك نراو ال politique نتاعك هذايا وصفان السبت ما ياكلش معايا، هاني نبع عليك، انت ماك تعرفني عاد كي نهبل ودور بيا دجاج لك. تصديقا الكلام تم حسب تضرب بقرة طير العين مش نعليك. اش قلت سي الحلزون، واش اللي داير بيك؟ الدجاج لك حل الفهم. زعما بيبيش زادوا فيه الدجاج الابيض. يا ربي يا ربي يا ربي، يعني رايض كنت انا وقلبي خايز. يقولوا لكم سيسرع لا ترشق لك عرف. نحن ما تخليش ابدا، لا ذاك هو ما عادش فيها. تراكن انا عندك الحق وخي من ناحية حاضر حاضر. قال لكم مازلت مش راكب ليه زوز انترنت. صباح الخير بابوش. صباح الخير. لا لا هو باين الخير مبزع وانا لقت فيه. نجيب لخويا حاجة يشربها. ما عينيش المنظر. انا شارب المر وجاحد. المنظر ماشي لنا واحد السكبريس خويا على حساب بابوشة كثرة دوسياتها. يا اخي شبيه بابوشة متقلق مش قد بعض، مش فهمت؟ هذا جاك جديد ما ناري الكل مكسبر ما عجبه حتى شيء. كما تقول المثل الشعبي، إذا كان تحب روحك تعيش سعيد خلي نصيبك بليد بعيد. لا يسامحوني يا جماعة، يا أخي هذا صوت بهيم ولا أنا غلط؟ من الصباح نسمع فيه راه. اش غلط المنظر؟ لا يا هو اللي غلط، وغلط على طول الخط هذا. تهم روحك كسر المنظر، هذاك مش بهيم، هذاك السيكو سيكو. شنية؟ سيكو سيكو؟ ها يا ودي مازلت كي خذيت جديد قرباعة ماشي 0 كيلومتر، يمكن انت ما خرجتيش خاطر البارح ما رقدتش، بدل عليه الفرش وقال قسي الحلزون بالشخير نتاعه، هاتو نخرجوا نبدا في المشروع، فهمتي؟ وبعد انا ضايع شتاء. هاك شاهد اسم المنظر، هاو كل شيء على عينيك، باش كان نهارنا اللي هو نبيتي مش واحد اخر سجمت وخشيت البوفرده ما يلوم عليه حد. بس المنظر ما تاخذش عليه، وكان نسيب هذايا كاش خلاص، لما كنت انا اللي هو انا، كان نولي مانيش انا نولي واحد مركانتي، وظل نلم في الفلوس على بعضها، ونبدا نصرفك فيها على بعضها كبير وصغير، ما يكلمني حد. وكيفاش يا بابا انا باش تولي مركانتي؟ باش تولي تبيع وتشري في البهايم انت؟ نبيع ونشري في البهايم بالحرام كما ظل الشارع هذايا ام بالتوركس، فهمتني؟ لا مانيش الفاهم. ايوا، ما انا ناوي تبني لنا اوتيل عاد. اوتيل؟ يا ودي العمدة الكل على السيكو سيكو، كانت لها بيه هكا ونبدا نعلم فيه كيفاش يشرب القازوز كيك الجمل اللي يحطوا فيه في التلفزة ويكشف لل touristes، وفهمتني نوكل القاطو ويتكلم في التليفون ويبدا دز ال touristes يصوروا معاه وانا نصور في فلوس ونحطهم في السسم البريد. حطهم في السسم البريد؟ اي لا قد غير ابدا من تو بالفصباعك يا سي الفاهم. زلت تحلف في فمك انت تتكلم، ما تحشمش على روحك، بالحرام وكان يشدوك يعدوا لك تشويش في المجازة ولا اعتداء على املاك الغير على خاطر المراة هذيك معرسه، وتقعد 10 سنين في الحبس وتطلع تلقى ولدك في ال sixième، تقول له يا ابني يقول لك انا مش ابوك هذا انايا. اسمع السي الحلزون، احترم روحك وغطي جروحك خير تنسى هبط جليد ونسكت على روحي. جهرب يا الفاهم. اي نازل من زمن النظام. هلا واش ما شفتكش باويتي هذيا في وسط الشعبة تشرب في الشروب وتاكل في البشكوت وتصرفق للمعتمد طامع في التراكتور. اي شوف محسوبك المعارض اللي حاوس فيه الحاكم نهار الكل. الزمزاك. زمزاك ونص. باهي باهي الفهم، ما تعرف كيفاش الحديث مش معاك مع بيك بالذي لا اله الا هو. اليوم نكلمه جيت فاهم معاك. ها صحيت سي الصباح، والله انت تصب منا انا نصب منك. جا ربي ما انتش عندك تصب سي الفهم. سيلاش داني تليفون لخميس اختي نصب بك الصبة وتصور عاد اش ماشي يصير. ترى تكلم سي البهلول مش عليك راه. باهي يا سي الفهم، هاي مرسومه الفهم احفظها. اللي زرعوا على الثنية ما يعفسش زرع الناس. افرتاف مش عليك راه. وتو سقرني مليح امورك معايا انا ليكس لوكس كيما قال نسيب الازرق. اما قيلة ما عادش ازرق ملي خذا خميس اختي وقيل بلا خلاص. يا سيدي الدار دارك ولا عشام السوق نهك برطع الشخلع صك انا راسي سد. هنا عندك حرية تعبير والمقرطية بالبلة. هاي شد حالي باش تولي حالي. كور دير اللي غرضك فيه واللي يجي يعرض لك سكوا بين النواظر ما تروفش عليه، وخاصة ببوشة ما تروفش عليه راه عمل فيه. ما نوصيكش عليه قول به. حاضر يا سي الفهم ما توصيتي مع الانواح. صحيتك ما تخافش منه هو وحده ولا ما كنتي نحن ثلاثة، انت وانا وخميس عندك بها جاية ثلاثة ترويكة. ترويكة الفاهم؟ هاي الفاهم هاي مخبية في تعصب. باهي ترويكة ولا عارف خلي عارف. يا زوال يا صابر ومذوقين الويلة. ضي ضي عظمة على عظمة يا ست. اسمع سي بابوش ما تنساش باش تعطيني 10% من المرابيح نتاعك لصاحبي سيكو سيكو. واش يبرح معاك بلاش؟ يا ربي حني صبرني ما نقرش بحد اليوم. سكرني جاي سي فاهم نقول لك نراو البوليتيك نتاعك هذايا وصفان السبت ما ياكلش معايا. هاني نبع عليك انت ماك تعرفني عاد كي نهبل ودور بيا دجاج لك. ها تصديقا الكلام تم محسوب تضرب بقرة طير العينة مش عليك. اش قلت سي الحلزون واش اللي داير بيك؟ الدجاج لكحل الفهم. زعما ببيش زادوا فيه الدجاج الابيض. يا ربي يا ربي يا ربي يعني رايد كنت لو قلبي خايز. يقول لكم سيسرع كليت ترشق لك عرف. نحن ما تخافيش ابدا. هذاك هو ما عادش فيها تراكن. هذا عندك الحق اخي من ناحية حاضر حاضر. قال لك هو مازلت مش راكب ليه زوز انترنت. صباح الخير بابوش. صباح الخير. لا هو باين الخير مبزع وانا لاقت فيه. نجيب لخويا حاجة يشربها. ما عينيش المنظر. هاني شارب المر وجاحد. المنظر مثل انا واحد السكبريس خويا على حساب بابوشه كثرت دوسياتها. يا اخي شبيه بابوشه متقلق مش قد بعض فما. هذا جاك جديد ما ناري الكل مكسبر ما عجبه حتى شيء. كما تقول المثل الشعبي اذا كان تحب روحك تعيش سعيد خلي نصيبك بليد بعيد. لا يسامحوني يا جماعة، يا اخي هذا صوت بهيم ولا انا غلط؟ من الصباح نسمع فيه راه. اش غلط المنظر؟ لا يا هو اللي غلط وغلط على طول الخط انا. فهم روحك كاس المنظر هذاك مش بهيم. هذاك السيكو سيكو. شنية؟ سيكو سيكو؟ هاي يا ودي مازلت كي خذيت جديد قرباعة ماشي 0 كيلومتر. يمكن انت ما خرجتيش خاطر البارح ما رقدتش. بدل عليه الفرش وقلقس الحلزون بالشخير نتاعه. هاتو نخرجوا نبدا في المشروع، فهمتي؟ وبعد انا ضايع شتاء. هاك شاهد يا سي المنذر، هاو كل شيء لعينيك. باش كان نهارنا اللي هو نبيتي مش واحد اخر سجمت وخشيت البوفرده. انا دار خالتي مش هذه ثنيتها، معناها انا جيتك بالذمه. توحشتك. اي في الامان. لا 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 لا، دارك خلات يا بابوشة. ما هذه المرأة المفخخة؟ يا ما عليك يا بابوشة، يظهر لي من هنا راس الشهر تنفجر تمشي فتفات. يا بابوشة، بابوشة، لا يظهر لي باش انفجر حالا. يا بابوشة، شوف يا صديقي، أنا بعد ما شفتك مع أم السفساري مش نقول لك بيتين شعر من وحي اللحظة. حبك وحبها في السماء متعلق، تاخذها عامك يغلق. وهاي لحيتي لما تبداش هايم على سطح البسيطة، فهمتي؟ ومعلق السيروم، أنا ما نسماش حامد القصدغلي. اش بيك انت زادة؟ اثبت عليا لاستيك استرفق نبيسة من قبل الفرزة تاعي. تبا، اكاد اشك في نفسي، حس روحي كاني هجرت البلد افريقي، زيمبابوي مثلا. من قبلك عينيك. ايه هذه بعثها البلقيس بتزيد تحبك. بيته في الخل بالذي لا اله الا هو دواء الفارح للفي. تعرف سي جاب الله، هذاك يا سيدي كان يسكن بحذانا، وقت اللي نقل الحومه كاملة فرقوا البقلاوه وجابوا موزيكة البي. كان شفتناه يا سي الامين النهار مبروك سعيد وكان يحول يمكن نذبح الفهم وندني عليه مرمز. يا سيدي انست بيه. الله ينصر. يا وليكس يا سيدي، يا وليكس قطع دينار يا وليكس. اوه وقيل كثرت لها من الهريسه. يا وليكس يا وليكس ابو قلب هز الليكس على دينار. سلام على النحلة تبيعة تليفون. لا بربي من العظام. الحمد لله مشيت لعم سليمان قال لي هز على روحك، لما كنت تدرجهم العظام عالجيل ما يبيعوها كل الكليونات الصحاح والناس لا كبرية. كبرية؟ لا لا باين من مشيتك ودهكيلتك وشعرك يا كابري نمري واحد. لا لو بلدي خلاص. ودي ماشي مشكلة، تصور فلوس نولي بلدي نتكلم بالكي. اي بالقاي. وراك بابوش تغصب. لا لا حتى شيء وقيل شوية هو تو يتعدى تو يتعدى. انت عديت. كبيرة تليفون وعيونه كحلة بالحاجب العيون سلم على النحلة. بابوش. من تعدي قدام الاسرة نتاعك. خويا مش داري انا كنت في القهوة. ليش؟ خويا وقيل عقلوني في كسرة. وانت فاش تدني لهنا؟ ولدي قلت لي كنت نشرب في سيكو بريس. حتى شيء دفعت بلا تلقاه هناك الذروين ولاد بشير الدجاج. مش مشكل، تو ربي يدق الخناب لا تبارك له، ان شاء الله كي الجيران يجريوا سقيحه فينا، ان شاء الله كل براد خليق له وجه كل عباد ربي يعطيه القناص. ودي اسكت دعم مش باهي على الصبح. مش باهي على الصبح. ايش تلوح فيها الهريس؟ نعمة ربي كيكة. اخويا مش باهي. مش باهي؟ وليش مش باهي؟ من الصبح حشاك وحشا قدري نلقى فيها الخنفوس والوسخ نتاع الفيران بيتين ليلة كاملة يرتعوا فيها. اوه خنافيس الفيران. وراك يا بابوش. لا لا حتى شيء السنطوره كابس عليه شوي. مالو خايب بحذاك الاستراني جاي. وين ماشي؟ ماشي البيت الراحة مشاورك فيها ثاني ضيف. ماشي تو. تو وعلاش؟ عجال ثاني وقيل لازمني نمشي تو. استنى سي الحلزون الاول بالاول، الثورة ما علمتكش تشد الصف. بارك لك الفهم، بارك لك. قوم يا قمقوم. احمد ربي، normal normal، بعيني حوسي بيت نومي. وخيتي عجباتك البيت. يا سي فاهم، هيا تو تهز شلقاتكم ملقاتكم تقش علي من الدار انت والبهيم نتاعك. هيا سافساني كل ما اخويا. هاي سكر فمك يا بيه، ما مصدق لا نصرفقك. ويشي مش عليك راه. هكا فيك ودي ما تسمعش يا اخي. هيا يخرج. واش يخرج؟ صحت فيها عيني عينك من دار خميسة أختي، وأنا عايش يا سي في السنغال، راك في تونس بلاد الثورة، يا بالذي لا إله إلا هو، ندني لك ضراب جوع لهنا، ونكلم جماعة حماية راس الناش، وشدوا يخبطوك بطريحة، نقول لهم كلمة واحدة، أبي راهو زلم نازلة من النظام. Les joueurs. Je ne veux pas être le meilleur joueur de la Coupe du Monde. Je veux خليه دار أمهم فرانسيس يجرب السوري. et ce que je veux le plus aujourd'hui, يا فاهم. titre de champion. هودي واش داني من قبل نبح نادي ليك باش تجي تعاوني وانت هناك في التلفزة. الله ما طولك يا روح. انا نتابع برنامج فرنساوي، لقيت شي كلمة ولا زوز سلك بهم رواحتي مع التريكس. طلعت في سوري من التلفزة. مالا منين تحبني؟ منك انت؟ اودي انت بالذي لا لا لا، وكان يصبوا ليك بالقماع اصلا شد حرف. اودي تقاع شد بعين السيد. ديما نعني فيك نعم. هاي سيدي تعرف كيفاش تو احكوا نستيك من هنا، خلينا نكبسوه ونعقدوه باش نعلق فيه السلعة. وباش مش نحكم نهاية بلعت بالكريم. كريمة؟ انا كريمة ولدي. ودي حسب رايك علاش التريكس جلدتها مرتبه وسمحه؟ ما بالكريمه. الكريمة وانت ليش عليك يا اخي؟ هذا يمكن كنا في القرنه بالكاغط لا هرش. هي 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 تخرج تقول لك راك ما تفلق القسم متراج. ما حك في السنايك. حط لك فوشيك ان شاء الله. قمت تعال قد ما تحافظ من الله عليك. لكن غير وش بيه؟ قولوا نهارك زين سي جبل. لا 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 تهني مادام صبحت على لو السمح ما يكون كان نهار زين. يعيشك. زعما قريبك لاباسه؟ ها؟ قريبك. قريب هنا قريب الفهم. لا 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 حتى شيء بيصيروا شيء هذاك موالف. أم كنت تداها في أنا مشني موالف الرايف ولا قلبي موالف يغني. صدقني سعادتك كي تبدا تتكلم ما نفهم من كلامك حتى شيء. وانت خاتي ليش عليك تفهمي فيه؟ حسي بيا ذاك هو على الجال القلب التالف يقول وما يتكلمش. لا تهنى حاسه بيك. ملينا علاش هون اليوم؟ كيتي صار انت جاية بالذمه لي انا؟ اش رايك؟ هو الحقيقة.